ما عمرني غادي ننسى داكشي اللي طرا ليا في ديك الليلة مني كنت واقف مع الجدارميه. واحد فيهم قال لي خويا واش داك المراة كتعرفك؟ قلت لي اين مراة؟ قال لي هذيك اللي واقفة تما. مني تلفت وانا نشوف واحد المراة لابسه الابيض شعرها طويل وكحل. قلت لي لا ما كنعرفهاش. قال لي راه مني كنتي جاي هي كانت تابعك، كان هي كتعرفك. وانا نقول لي لا راه ما كنعرفهاش. جدارمي قال لي صافي سير ما تعطلش. وهضر مع صاحبو قال لي يلا ندخلو للطوموبيل. داك الجدارمي كان كيبان خايف بزاف. مني شفتو دار بحال هكاك تخلعت، عرفت بلا داك المراة هي الجنيه ديال جمعة السحيم، حيت ديك البلاصة اللي كنت فيها انا جمعة السحيم. ركبت على البيكالا ديالي وبديت كنبايدر، خرجت من الشارع الكبير، كنتلفت من وراها ديك المراة مازال تابعاني كتجري. انا كنبايدر وهي كتجري، عيت ما نبايدر. واحد الوقيته كنت ملفت ورايا حتى طحت وانا ندغمر فمي مع الارض. وقفت بغيت نشوفها، بغيت نشوفها واش هي عندي، ولكن هي بقات في واحد المسافة ما قرباتش ليا. من نزلت البيكالا ديالي وبديت كنبايدر عاودت تبعاتني. في واحد الوقيته حسيت بها بحال كتقرب ليا وبغات تقول لي شي حاجة. انا حاولت ما نسمع والو، بقيت كنبايدر. واحد الوقيته تلفت وانا نشوفها وقفات. ديك المراة ما بقاتش تابعاني، ما عرفتش هاد المراة شكون هي. انا كنت مخلوع في ديك الوقيته. تفكرت حاجة وحده، قلت لك ما هادي هي ديك المراة اللي عاونت ديك النوبة وفي هاد البلاصة بالضبط، حيت في واحد النهار كنت شاي ونيت كنت تلاقيت مع الجدارميه. مني دخلت لهاد الطريق ديال التراب وصلت لهاد البلاصة يقدر بالضبط، وانا نشوف واحد الجدراري شادين في واحد البنت، بنت كبيرة في التقاده ديالي. ديك البنت كتقول لهم طلقوا مني عافاكم. انا وصلت عندهم بيكالا وقفت، هضرت مع واحد فيهم قلت له السي محمد راه السيدة كتقول لك طلق مني. هو يقول لي انت مالك العروبي، ركب على البيكالا ديالك وسير بايدر. وانا نقول لي لا ما غاديش نمشي. هضرت مع ديك المراة قلت لها اختي ياك لاباس، بقات كتشوف فيا، عرفت ديك الساعة بغاتني نعاونها. مشيت عندها بديت كنعاون فيها، دفعت داك الدري اللي هضر معايا قلت له خويا حشومه هادشي اللي كدير. قال لي سير غادي نضربك، غادي نسف عليك بشي حجره. قلت لي ضربني الا قدرتي. هو هز حجره بغى يضربني بها ويتهضر معايا. ديك البنت قالت لي خويا غير سير. هضرات مع دوك الدراري قالت لهم طلقوا مني راه ما بغيتش ناديكم، ولكن هما بداو كيضحكوا مع بعضياتهم. صافي ديك الساعة قلت مع راسي هاد البنت خاصني نعاونها باي طريقه واخا نتقاتل معاهم، حيت هي فكرات فيا ديك الساعة ما فكراتش في راسها. قالت لي يا خويا غير سير، من الصوت ديالها كانت كتبان خايفة عليا. صافي ديك الساعة مشيت كنجري البيكالا ديالي، هزيت واحد الزرواطه كاينه تما ديما كنعلق في ال porte-bagages ديال البيكالا. جبدتها ومشيت direct عند ديك مول الحجرة، قلت لي ما غاديش تبعد منها، يلا بغا يضربني وانا نخوى بها، كانت غادي تجي ليا في راسي. حفظني الله ديك الساعة. مشيت كنجري عنده ضربته على كتفو طيحته، جا عندي الاخر وانا نضربو تا هو على كرشو بداك الزرواطه طاح. جريت هذيك البنت قلت لها سير اختي هربي، وهي تقول لي وانت؟ قلت لها انا راه عندي البيكالا، راه غادي نبقى واقف هنا باش ما يتبعوكش، مني نشوفك هربتي واخا انا ما عارفكش فين كتسكني، داك الساعة غادي نهز البيكالا ديالي وغادي نهرب حتى انا. وهي تقول لي واش بصح؟ قلت لها اه. قبل ما تمشي قالت لي شنو سميتك؟ قلت لها سميتي الماضي. قالت لي شكرا الماضي. مشات داك البنت دخلات ورا الشجر، انا ما عرفتش واش ساكنة تما ولا غير هربات تما. واخا بديت كنعيط لها كنقول لها ما تدخليش تم، سير غير مع الطريق، ولكن هي صافي دخلات ما بقاش سمعاتني. دوك الدراري بداو كيتحلفوا عليا، قالوا لي احنا ما كنعرفوكش شكون، ولكن غادي نقلبوا عليك فيما كنتي ساكن غادي نتكرفصوا عليك. مني شفت هذيك البنت مشات، ركبت على البيكالا ديالي ومشيت انا كنجري، مشيت للدوار اللي كنسكن فيه. انا الاصل ديالي ماشي من هاد البلاصة، هاد البلاصة غير انا لقيت فيها خديمه، انا براني على هاد الدوار ما كنعرف حتى شي واحد، ولكن الحمد لله ما عمرني خسرت مع شي واحد ولا خسر معايا شي واحد. المهم هاد المراة هي اللي تفكرتها مني كانت تابعاني هاديك، ولكن ما كنظنش هي، حيت هاديك اللي كانت تابعاني مني كنت راكب على البيكالا ديالي وكانت كتجري بنفس السرعة ديال البيكالا. انا ما عمرني شفت شي بنادم كيجري بحال هكاك. كاني فكرت جنيه هذيك. وبديت كنقرا في القران، كنقرا ما تلفتش من وراها حتى مشيت للدوار. صافي كانوا شي ناس خارجين شافوني سلموا عليا، انا ما قدرت نقول لهم حتى شي حاجة. تلفت من وراي شفت دكا المراة ولا ديك الجنيه ما كايناش. قلت الحمد لله ما طراتش ليا شي حاجة خايبة. مشيت حليت الباب، دخلت البيكالا سديتو، مشيت تكيت شوية، يلا بغيت نوض نتعشى وانا نسمع الدقان، شي واحد كيدق. انا خفت هذيك الساعة، فكرت غير في ديك البنت اللي كانت تابعيني كتجري، ما قدرتش نحل. بقيت كنسمع الدقان ولكن ما حليتش. ديك الليلة عشت مخلوع، حيت انا ما عمرني شفت شي جن ولا شي جنيه، حتى شفت ديك الجنيه تابعاني وكتجري. بسم الله الرحمن الرحيم. راه واقيلا رجليها كانوا ديال الجمل، انا ما شفتهمش، غير جاني احساس بحال هكا. كان كيصحاب لي هذه اخر مرة اللي غادي نشوفها فيها، ولكن داكشي اللي غادي نعاود لكم عشتو بربي حتى تخلعوا. انا ما بقيتش تلاقيت مع واحد المدة، حتى طرا لي واحد المشكل في الدوار اللي انا ساكن فيه. دابا انا كنحترم كلشي تما، كاين شي دراري داصرين ولكن كيحترموني حيت ما عمرني دخلت انا وياهم في الهضرة. حتى واحد النهار جات عندي واحد البنت كتسكن حدانا. هاد البنت كتبان ليا ماشي normal، ماشي طبيعية. جات عندي واحد النهار قالت لي الماضي، قلت لها نعم. قالت لي انت ساكن غير بوحدك؟ قلت لها اه. قالت لي انا تخاصمت مع الدار وما عنديش فين نريح، بغيت نريح عندك في الدار. انا صحاب لي غير كتضحك. قلت لها اختي واش كدوي من نيتك؟ قالت لي على كان بالك كنضحك. قلت لها مني انت ما كتضحكيش حتى انا راه ما كنضحكش. قالت لي شنو؟ قلت لها ما غاديش تدخلي عندي واش انت حمقى، راه انا دري وكبير وانتي بنت كبيرة، اللي شافونا الناس شنو غادي يقولوا؟ قالت لي واش انت مازال كديها في الناس؟ قلت لها راه هذا هو المجتمع، راه اللي حكم عليك بنادم بالله كدير شي حاجة راه العالم كامل غادي يقتنع باللي كدير ديك الحاجة. داكشي علاش بنادم خاصو يديها في راسو ويدخل سوق راسو. قالت لي اسمح ليا حيت دخلت معاك لهذا الموضوع داير بحال هكا، راه واقيلا تقلقتي مني. قلت لها بصح تقلقت منك ولكن ماشي مشكل. قالت لي نصارحك؟ قلت لها نعم. قالت لي واش باغي تزوج؟ واش ما كتفكرش في الزواج؟ قلت لها علاش كتسولي، شنو القصد ديالك؟ قالت لي انا بغيت نتزوج. قلت لها واش بغيتي تتزوجي بيا زعما؟ قالت لي اه. قالت لي هاد الهضرة شحال وانا بغيت نقولها لك، راه هضرت مع والديا وقالوا لي الا بغا هو مرحبا. انا تصدمت ديك الساعة من الهضرة ديال هاد البنت. هاد البنت سميتها حجيبه، كتكون غير حدانا، عنده واحد خوها كبر منا، يقدر عنده شي 30 عام، يعني كبر مني انا عندي غير 25. هاد خوها شوية انا ما عنديش معاه، كيجيني بحال داصر وكنحاول نتفاداه، ما عمرني فكرت ندير معاه شي علاقة. المهم انا صدمتني بهاد الهضرة اللي قالت ليا، وبدات حجيبه كتهضر معايا جدية. انا قلت غادي نهضر معاها معقول. قلت لها حجيبه انا راه ما ساكنتش هنا، انا غير جيت بغيت نخدم، راه لقيت واحد الخديمه هنا قريبه ولقيت هاد الدوار فين نسكن. قالت لي انا عارفه. قلت لها راه ما كنفكرش في الزواج دابا، بغيت نجمع غير شي بركة ونرجع عند والديا. وهي تقول لي اشنو زعما، واش ما كنعجبكش ولا شنو؟ دغيا الدريه تسيفات. قلت لها ماشي بحال هكاك، انا كنت كنهضر مع جدي ولكن هي بحال بدات كتدخل وكتخرج في الهضرة. مني قلت لها ماشي بحال هكاك، غير انا ما كنفكرش في الزواج، حتى بدات كتغوت عليا. داك الساعة كان المغرب، بداو الناس كيدوزو كيشوفو. واحد السيد جا قال لي ياك لاباس؟ قلت لي لا ما طاري حتى حاجة. بقات هي كتهضر، ما حشمتش من داك السيد اللي جا، وانا نقول انا غادي نمشي في حال هادي، يلا بغيت نتحرك وهي تشد فيا وانا نتنطر. قلت لها طلقي مني الله يرحم باك، اش تقلت الاداب؟ وهي تسكت بحال تقلقات. انا تحركت مشيت في حال هادي. انا في داك النهار ما كنتش خدام، في العشية خرجت مشيت عند مول الحانوت وبغيت نتقدى من عنده. مني كنت راجع عاد وقف عليا اخو حجيبه، داك اللي قلت لكم كبار مني، وكنت كنتمنى ما عمرني نهضر معاه ولا ندخل معاه في شي موضوع. وبدا كيعيط لي خويا واخويا واسمك. انا درت بحال ما سمعتوش. شوية عاد جا شد فيا قال لي خويا واش ما كتسمعش، راه كنهضر معاك انت. قلت لي اسمح لي راه ما سمعتكش، ما كنسمعش مزيان. قال لي مالك مع اختي؟ قلت لي ما مالي معاها والو. قال لي سمعت شي هضره؟ قلت لي لا راه ما طرا والو. قال لي داكشي كامل اللي عاودوا الناس وما طرا والو. قلت لي ما عرفتش شنو غادي نقول لك. قال لي غير هضر انا كنسمع. بديت كنفكر واش نقول لي داكشي اللي قالت لي اختو ولا بلاش، وانا نقول بلاش. قلت لي غير كانت كتعيط ليا وما سمعتهاش، وهي تبدا كتغوت، انا ما كنسمعش مزيان. قال لي وصلتني الهضرة باللي كنتي مناقش معها، فاش غادي تكون مناقش معها؟ قلت لي راه ما عرفتكش علاش كتهضر. قال لي ما عرفتيش، انا غادي نتاكد وغادي نرجع لك. قلت لي واخا سير تاكد. تحركت مشيت للدار. داك الليلة دازت بخير على خير. نهار الاخر كنت خدام، كنمشي كنخدم في واحد الدوار غير تما في جمعه السحيم. مني كنتراجع صافي فت الجدارميه بحال ديما، دزت من داك الطريق ما كانت لا جنيه لا والو، حيت عاد ديما كندوز من تما وكنبدا كنقرا في القران. مني قربت ندخل الدوار عاد وقف عليا خو حجيبه، جا قال لي خويا نزل من داك البيكالا. وقفت ولكن بقيت على البيكالا. قلت لي نعم واش بغيتي شي حاجة؟ قال لي راه مشيت سولت وعرفتك انت كتبسل عليها. قلت لي راه ما تبسلتش عليها، واش بغيتيني نحلف ليك ولا شنو؟ قال لي ما كاينش علاش غادي تحلف ليا، حيت انا غادي نوكلك دابا العصا. انا تخلعت حيت خو حجيبه كبر مني وكيبان صحيح، والحاجة الخايبة هي كانوا معاه دراري، كانوا ثلاثة هو الرابع. يلا وركت على البيكالا بديت كنبيضر، هو يشدني واحد فيهم جرني من ال porte-bagages. ال porte-bagages هي ديك اللعيبة اللي كيريحوا عليها اللور البلاصة، جرني طيحني. صافي من ديك اللحظة بديت كنحس غير بالضرب وكيشتفوا عليا. خو حجيبه بدا كيضربني بداك الزرواطه اللي كنعلق اللور، جبدها من بيكالا وبدا كيضرب فيا. صافي تقصحت صحاب ليا راسي غادي نتهرس. شوية وانا نبدا كنسمع الصوت ديال الغنى، شي بنت كتغني. الدراري اللي كانوا كيضربوا فيا حبسوا تلفتوا جيت داك الصوت. تحنيت راسي وانا نشوف داك مولات الابيض، هذيك اللي كانت تابعاني مني كنت واقف مع الجدارميه، جاية وكتغني. دوك الدراري بداو كيهضروا مع بعضياتهم كيقولوا شكون هادي، شنو كدير في هاد الليل؟ واحد فيهم قال لهم انا غادي نمشي عندها. تحرك هو تما غادي عندها، غير وصل عندها. هادشي اللي كنقول لكم اللي كنعاود لكم دابا شفتو بعينيا. من وصل عندها يلا بغى يشد فيها، ضرباتو طيحاتو، تلاح بعيد على شي 3 متر ولا 4. كان داك الضربة اللي ضرباتو ماشي ضربه ديال بنادم. دوك الدراري تخلعوا. خو حجيبه قال بسم الله الرحمن الرحيم وعطاها الجشره، هرب. تبعوا دوك الدراري، وداك الدري اللي طيح بقى طايح تما، ما كيتحرك ما كيتململ. انا قلت لك ما مات ولا طرات لي شي حاجة، ولكن تا انا كنت مخلوع بحالي بحال دوك الدراري. بغيت نتقعد من بلاصتي ونهز البيكالا ديالي باش نهرب، ولكن ما قدرتش حيت كتافي رجليا وراسي كلشي كان ضارني ديك الساعة. كنت كنحس بالالام. داك الجنيه تمت جاية وكتقرب، عينها كانوا كيبانوا كبار، شعرها كيبان كيبري في داك الليل، شعرها كحل، داك الكسوة اللي لابسه كانت زوينة بزاف. تمت جاية وكتقرب ليا. انا مني شتا ما نكذبش عليكم عجبتني بزاف، ما كتبانش فيها الجنيه وكتبان احسن من اي بنت شفت في حياتي. قربات ليا وعيطات ليا بسميتي، قالت لي المعطي واش نعاونك. انا تصدمت داك الساعة، قلت هادي كيفاش حتى عرفت السمية ديالي؟ مني شتا وانا نتفكر هذيك البنت اللي كانوا كيضربوا هذاك النهار الدراري، انا ما شفتش لها وجهها حيت كان شعرها مغطي لها وجهها، وهذيك البنت هي اللي كنت قلت لها السمية ديالي حيت سولاتني، وانا نقول واش هي، وانا نقول لها واخا الله يرحم الوالدين. جات قربات حدايا، تحنات هزاتني من ايدي، بقات كتعاون فيا حتى وقفت. شوية عاد بديت كنسمع صوت ديال داك الدري كيغوت وكيقول بسم الله الرحمن الرحيم. عاد تفكرت ديك الضربة اللي ضرباتو هاد البنت. في ديك الساعة وانا تنطرت من عندها، قلت لها بعدي مني، وبديت انا كنقرا في القران، كنقرا على الجاد. ولكن ديك البنت بقات واقفة وكتقول لي واش نعاونك، واش نوصلك للدار. جاوبتها قلت لها لا ما توصلينيش. مشيت تحنيت هزيت البيكالا ديالي بديت كندفع فيها. شوية وانا نتفكر داك الدري اللي طيح تما، عاود طيحت البيكالا ديالي في الارض. مشيت عند داك الدري بديت كنوض فيه. هضرات معايا داك البنت قالت لي علاش كتنوض فيه، هو يلا كان كيضرب فيك. قلت لها كل حاجة بوحدها. قالت لي كيفاش؟ قلت لها داك الشيء حاجة وهادشي اللي كندير دابا حاجة. قالت لي راه سولتك علاش كديرو؟ قلت لها كنديرو حيت انا بنادم، الا شفت شي واحد محتاج خاصني نعاونو. وهي تقول لي لا ما عطي انت ظريف. انا ما تجاوبتش معاها، جات قربات مني وهي تهز داك الدري هزاتو فوق من كتافها، دارت لي بحال الخنشه. قالت لي واش تقدر تمشى؟ انا تصدمت ديك الساعة، تخلعت. سولتها قلت لها فين غادية بيه، شنو باغا ديري بيه؟ وبديت كنقرا في القران. قالت لي واخا تقرا القران راه ما غادي يطرا والو حيت انا مسلمة. انا ما فهمتش ديك الساعة مزيان، وانا نعاود نسولها قلت لها كيفاش؟ قالت لي انا جنيه مسلمة. تخلعت وبقيت كنقرا في القران حيت انا ما كنت عارف والو ديك الساعة، حيت الخلعة بديت كنقرا في القران عاود تاني. وهي تقول لي انا نسبقك وتبعني. قلت لها فين غادية؟ حطي هذاك الدري. قالت لي انا غادي نوصلو للدوار فين كتسكن، ياك هادشي اللي بغيتي. انا تصدمت ديك الساعة، بقيت ساكت. عاودت سولتني وقلت لها قلت لها داكشي اللي بغيت. وقالت لي انا غادي نسبقك. تمات غادي كتمشى، داك الدري بدا كيغوت وكيتركل وكيقولها طلقي مني. شوية وهي تضرب وسكتاتو، ما بقاش هضر. وانا نقول لها شنو درتي لي؟ قالت لي غير ضربتو باش ينعس، واش بغيتي يبقى يغوت لينا بحال هكا في الطريق؟ انا ما قدرتش نرد عليها الهضرة، انا كتبان غادي قدامي وانا عارفه باللي الجنيه حيت هي اللي قالتها ليا. انا كنت مخلوع، ولكن الشكل ديالها كان كيبان هادي. وبالنسبة للرجلين ديولها انا ما شفتهمش، كان ما عرفتش الرجلين ديولها كي دايرين. بقيت مخلوع حاضي لها غير رجليها. المهم بقات كتمشى شوية، عاد هضرات معايا قالت لي واش عقلتي مني عاونتيني؟ وانا نقول لها واش انت اللي عاونتك ديك النوبة؟ قالت لي قلت لها وانت جنيه وقويه، علاش دوك الدراري كانوا كيضربوا فيك؟ قالت لي حيت انا ما كنبغيش نادي بنادم. قلت لها وما ضربتي الدري دابا؟ قالت لي الدري كان هاز حجره، واش ما شتيش؟ واش بغيتيني نخليه يطيحني للارض؟ قلت لها دوك الدراري ديك النهار؟ قالت لي دوك ما كانوش كيضربوا فيا، كانوا غير كيجروا فيا، راك عارف شنو كانوا بغاو يديروا. وانا نقول لها علاش ما بغيتيش تضربيهم داك النهار؟ قالت لي حيت انا مسلمة ما كناديش بنادم، كنضرب غير اللي بغى يضربني. وانا نقول في خاطري ما غاديش نطيق لك في الهضرة ديالك حيت انت جنيه وبغيتي تقول بيني. صافي سكت ما بقيتش تجاوبت معاها. قالت لي شكرا على داك النهار. قالت لي واخا دخلت بين الشجر راه بقيت حاضيك حتى وصلتي للدار، ومشيت دقيت عليك في الدار بغيت نقول لك شكرا، ولكن ما حليتيش ليا. انا ما جاوبتهاش، ولكن تخلعت بزاف. قلت هي اللي دقات عليا داك النهار في الدار، كاني عارف الدار فين ساكن، وهادشي غير ما زاد خلعني كتر. بقينا غاديين كنتمشاو حتى وصلنا للدوار. كان خو حاجيبه واقف تما، مني شاف الجنيه وهو يهرب هو دوك الدراري. ديك البنت حطات داك الدري اللي هازه، حطاتو عند الباب ديال الدوار، وقالت لي واش صافي؟ قلت لها صافي. وهي تقول لي الله يرحم الوالدين، يلا انا مشيت. تمت غادية، ما عرفتش شنو غادي نقول لها، واش نقول لها شكرا على الدري اللي وصلات، ولا نقول لها شكرا حيت وقفتيني. ما قدرت نقول حتى شي كلمة. صافي مشات. بديت كنوض في داك الدري ما ناضش. شفت خو حاجيبه كان واقف من بعيد كيطل، هو دوك الدراري اللي معاه. بديت كنعيط ليه قلت ليه هز صاحبك. بدا كيسول فيا على داك الجنيه، انا ما تجاوبتش معاه حيت كان طالع لي الدم منهم، حيت ما نسيتش داك الشيء اللي داروا ليا. خو حاجيبه ما بقاش قال لي شي حاجة. مشاو عند الدري صاحبهم بداو كينوضوا فيه، بقاو كيفيقوا في داك الدري. انا تحركت مشيت للدار، غير دخلت بيكالتي للدار، مشيت direct فوق من اللحافه وانا الناس. داري كان كيضرني بزاف، كنت كنحس بيه مقسوم، كنحس بايديا وبرجليا، ولكن كنت كنفكر في حاجة واحدة، كنت كنفكر في ديك الجنيه. ما جانيش نعاس ديك الليلة حتى الفجر نعست. فقت مع الصباح بكري، واخا ما نعسش بزاف، شفت راسي نقدر نتحرك. هزيت البيكالا مشيت للخدمة. الخدمة كنضل فيها النهار كامل، نهار كامل وانا خدام عند واحد السيد في الفيرما ديالو. هاد السيد كيعرفو خالي، هو اللي عرفني عليه، حيت خالي كان عارفني بغيت ندبر على خدمة. صافي كنبقى كنتغدى تما حتى كتبدا كطيح الظلمة عاد كنتحرك. من وصل الليل تحركت، تميت جاي وانا نتلاقى مع الجدارميه، غير وقفت عليهم باقي يلا بغاو يهضروا معايا، حتى واحد هضر مع واحد قال لي شوف راه داك المراه عاود تاني، هو يقول لي راه كتبع هاد الدري. هو يهضر معايا قال لي انت شكون هي ديك المراه؟ قلت لي انا مراه. هو انا نتلفت بلا ما نشعر وانا نجاوبو، قلت لي راه الجنيه هذيك. عرفتي دوك الجدارميه اش داروا؟ ما قالوش لي واش بصح ولا لا، كاني تما عارفين داكشي ديال الجنون. مشاو كيجرو دخل الطوموبيل، خدموها تحركوا مشاو. تا انا تخلعت، ركبت على البيكالا ديالي وبديت كنبايضر. كنت لفت من وراي ديك البنت تابعاني، هذيك البنت هي اللي كنت عاونت هذيك النوبه. شويه عاد خرجت من الطريق، حيت الطريق ديال التراب في الجناب ديالها كاين بحال الويدان ما فيهمش الماء، ولكن من كتصب الشتا كتنزل من تما كاينين محفورين. عاد تخشيت تما، تخشات ليا الرويده القدام وانا ندير شقايلبه طحت. مني بغيت نوض ما قدرتش، ضراتني رجلي بزاف، حيت دوك الدراري البارح بقاو كيضربوا ليا في رجلي، ركزوا لي على رجلي بزاف. مني بغيت نوقف ما قدرتش، جات قربات حدايا ديك الجنيه. مني شفتها انا تخلعت حيت هي جنيه، ولكن من وجهها انا ما تخلعتش، حيت كيف ما كنقول لكم كتبان زوينه تبارك الله. قربات حدايا قالت لي الماضي مالك كتشوفني وكتبدا كتجري، واش كتخاف مني؟ قلت لها كنخاف منك. قالت لي علاش؟ واش عمرني ضربتك؟ واش عمرني اذيتك؟ قلت لها كنخاف منك حيت انت جنيه. قالت لي واخا جنيه مسلمه. قلت لها جنيه هي جنيه، انا ما كنعرفش داكشي. قالت لي انا راني ما كناديش، ما كنادي حتى شي واحد. وانا نقول لها بعدي مني. قالت لي واش تقدر توقف؟ بقيت كنحاول ولكن ما قدرتش. قلت لها صافي سيري في حالاتك. بقيت مريح وانا خايف منها. شويه جات تحنات عندي، شدات لي في ايدي وقفاتني، وخا انا مخلوع وكنت نطر، وقفاتني صحه، ركباتني على ظهرها، هزتني بواحد الطريقه بحال انا فيا غير كيلو ولا جوج، ركباتني. قالت لي عندك الطيح. هزات البيكالا وقفاتها، شداتها من القيدون ديالها وتمت غاديه دافعها. قالت لي انا جنيه وميتين ليا والديا وساكنه غير بوحدي، كل مره فين كنمشي باغا نقلب على شي بلاصه نعيش فيها. وقالت لي ديما كنتلاقى مع بنادم كيديروا لي بحال داكشي اللي شفتي، ولكن ما عمر شي واحد اتدخل ولا عاوني. قديم كان معاوني واحد الدري ومعاه جن صاحبو، وانا نقول لها شنو دري وجن صاحبو؟ قالت لي وهي تبدا كتضحك. قالت لي واش ما عمرك سمعتي بالله شي واحد من بنادم عنده صاحبو جن؟ قلت لها لاول مره نسمع هادشي. قالت لي هادشي اللي كنقول لك راه حقيقي، راه ما كنكذبش عليك. قالت لي فرحت داك النهار مني عاونتيني، وقلت يقدر انا وياك نعودو صحاب، ولكن انت خايف مني، يعني خاصني نبدل هاد البلاصه ياك. انا ما قدرت نقول لها والو داك الساعه، حيت انا واخا خايف منها ولكن بحال بقات فيا داك الساعه. قالت لي علاش ما جاوبتيش؟ قلت لها ما عرفتش شنو غادي نقول لك. وهي تقول لي هكاك. قالت لي انا غادي نوصلك وما عمرك غادي تبقى تشوفني مره اخرى. تحركنا بقينا ساكتين، انا ساكت وهي ساكته بلا ما نشعر. وانا نسولها قلت لها شوفي، قالت لي نعم. قلت لها شنو سميتك؟ حيت انا قلت لك سميتي وانت ما قلتيش ليا السميه ديالك. قالت لي سميتي جيله، وبدات كتضحك. قالت لي ما كانش كيصحاب لي غادي تسولني على السميه ديالي. انا حشمت ديك الساعه بحال اللي مرقت. وانا نسولها على والديها، قلت لها واش والديك كبروا؟ قالت لي لا. قلت لها طرات لهم شي حادثه؟ قالت لي ماتوا. بلا ما نشعر سولتها كيفاش ماتوا. قالت لي بسبب واحد السحار صيفط واحد الجن جا عندنا هو يصفى ليا الوالديه. قلت لها ماتوا بسبابه؟ قالت لي قالت لي ولكن راه انتقم لي داك الدري اللي قلت لك هو داك الجن اللي معاه. قلت لها واه. قالت لي المهم بدات كتعاود لي على البلايص اللي كانت كتمشي ليهم وداك الشيء اللي كتعيش فيهم. انا نسيت باللي الجنيه مركباني وبالله هي جنيه. صافي سرحت مع الصوت ديالها كان زوين، كان كيتسمع حنين بزاف. بقيت كنتصنت. وصلتني على الدخله ديال الدوار. قالت لي واش تقدر تمشي بوحدك؟ بديت كنحرك في رجلي ولكن عرفت ما غاديش نقدر. قلتها ليها ولكن قلت لها غادي نبقى نتسنى تعاوني شي واحد، وهي تقول لي نعاونك انا. قلت لها ولا شافك شي واحد؟ قالت لي ماشي مشكل وهي تسكت. بقات ساكته شوية، قالت لي راه ما كاين حتى شي واحد خارج. وانا نسولها قلت لها باش عرفتي؟ قالت لي حيت انا جنيه. المهم انا ما عرفتش حيت هي سكتت بحال غمضات عينيها يقدر، وبقات كتصنت ولا ما نعرف. وانا نطيق فيها قلت لها واخا. تحركنا حتى وصلنا عند الباب. قالت لي واش عندك شي ساروت؟ قلت لها اه. وهي توقفني، كان كيصحاب ليا تقول لي عطيني الساروت نحل، ولكن وقفاتني وقالت لي حل الباب. وانا نسولها قلت لها علاش، واش ما بغيتش تحلي انتي؟ قالت لي ما كنقدرش. ما فهمتش انا علاش قالت لي ما كنقدرش. عاونتني حليت الباب، دفعته بايدي، هي دخلت البيكالا للدار، عاودت رجعات عندي شدات فيا، دفعت الباب غير شوية كاع ما تسد. بقات داخله معايا حتى دخلتني الفراش في كنعس. قالت لي يا انت ما كتقدرش تنوض على رجلك؟ قلت لها اه. قالت لي واش نقلبها ليك ياك ما مهرسه؟ قلت لها انا نقلبها غير بوحدي. وهي تحنا بدات كتقلب ليا في رجلي. انا تصدمت ديك الساعة. قلباتها قالت لي راك كاع ما مهرس، راك غير مقصح، غير شوية وغادي يفوتك هادشي. وهي تقول لي واش بغيتيني نعاونك في شي حاجة؟ قلت لها لا صافي الله يحفظك. قالت لي ياك ما بغيتيني نطيب ليك ولا نعطيك تشرب ولا شي حاجة؟ وانا نقول لها عطيني غير كاس ديال الماء. قالت لي الكوزينة ديالك فين هي؟ قلت لها راها نعت ليها. مشات جابت لي كاس ديال الماء. انا ترددت ديك الساعة، قلت واش نشرب هاد الماء ولا ما غاديش نشربو. صافي درت الخلعة من ورايا وانا نشربو، كان ما عادي. قالت لي واش نعاونك تدخل طواليط؟ قلت لها لا. وهي تقول لي انا غادي نمشي ولكن الباب غادي يبقى محلول. وانا نقول لها سدي معاك. قالت لي لا ما نقدرش. قالت لي انا نبقى مقابله لك الدار، من تحس براسك شوية نطح الباب ومن بعد غادي نمشي. قلت لها لا صافي غير سيري. قالت لي لا صافي. مشات، بقيت غير بوحدي. بقيت مرة كنقلب رجلي ما كنقدرش نوقف عليها، حتى لواحد الوقيته حسيت شوية، وقفت ومشيت عند الباب. خرجت راسي بديت كنطل وانا نشوفها واقفة مقابله معايا بعيد شوية. بلا ما نشعر هزيت ايدي وانا ندير لها bye bye، درت لها بسلامه. حتى هي هزت ايدها دارت بحال هكاك. سديت من وراها الباب، مشيت direct لل toilette قضيت لها حاجتي. من بعد مشيت تكيت في البيت، بديت كنفكر كنقول واش دابا، واش هاد الشيله بصح جنيه؟ بداو كيدوروا لي الافكار بزاف في راسي. قلت دابا اللي كانت جنيه علاش تعاملت معايا مزيان؟ واش هي بصح جنيه ولا كتكذب؟ عاد بديت كنتفكر مني ضربات هذاك الدري وكيفاش هزاتو وكيفاش هزاتني حتى انا. كاين هاد الجيله ماشي بنادم. بديت كنفكر دابا شنو غادي ندير. انا بقات فيا ما نكذبش عليكم. وحاجه اخرى، انا مني كنكون معاه ما بقيتش كنحس براسي مخلوع بزاف، ما عرفتش شنو السبب. واش من الصوت ديالها حيت صوت حنين بزاف، وانا ما قلتش الله يرحم الوالدين حيت عاونتني ديك النوبة ودابا عاونتني. واللي اثر فيا بزاف هي مني دوات لي على والديها وقالت لي بلا كتقلب على شي بلاصة تعيش فيها، وحيت انا عاد خايف منها قالت لي بغات تمشي تبدل هاد البلاصة. انا ما عرفتش شنو غادي نقول لها، واش نقول لها عجباتك هاد البلاصة بقاي فيها. فواحد وقيته وانا نسمع الدقان بلا ما نشعر وقفت، واخا ضراني رجلي وقفت كنت فرحان. قلت جيله رجعت. مشيت حليت الباب، عاد تصدمت وتخلعت، حيت هذاك اللي دق عليا ماشي جيله، كانت حجيبه. مني حليت الباب دفعتني طيحاتني للارض، سدات من وراها الباب. وهي تقول لي داك النهار طلبتك ولكن ما بغيتيش، انا غادي ندير اللي عجبني. قربت حدايا شافتني ما قدرتش نوقف، وهي تسولني قالت لي مالك؟ قلت لها ضربني خوك. قالت لي خويا؟ قلت لها اه. قالت لي علاش؟ قلت لها ما عرفتيش علاش، ياك انتي السبب. وهي تبدا كتبكي كتقول لي اسمح لي الماضي. وقفاتني غير بشوية، قالت لي فين هو فراشك؟ قلت لها سير الله يرحم الوالدين خرجي، واش انت حامقه ولا مالك؟ شو خوك جاب عصابة وجاو تكرفصوا عليا، الا عرفك دابا دخلتي هنا شنو غادي يدير ليا؟ قالت لي ما تخافش الماضي، انا غادي نهضر معاه غير كون هاني. قلت لها الله يرحم الوالدين سيري في حالاتك. صافي بدات كتدفع فيا داتني الفراش، انا كانت ضراني رجلي عجات كنت مقصح. دخلاتني نعست وقالت لي غادي نعتني لك برجلك. بقيت كنطلب فيها كنخاصم ما خليت ما درت، ولكن هي داكشي اللي فراسها فراسها. طلع لي الدم، عيت بزاف. هي ناضت بدات كطيح، بدات كتخربق. انا كنت عيان عاد نعست، ما بقيتش عاقل، ما عرفتش شنو طرا. الصباح ضرباتني الفايقه، دورت راسي كنقلب بغيت نشوف واش كاينه معايا في البيت، حاجبه ما كانش. قلت الحمد لله والشكر لله، غادي تكون خرجت. شوية بديت كنسمع الدقان، مشيت direct جيت الباب، قلت راه واقيلا هي رجعات عاوتاني. مني حليت الباب عاد لقيت خوها كيدق، وانا نقول ليه مالك شنو بغيتي؟ هو يدفعني، دخل كيجري، بدا كيسول على اختو. قلت له اختك راه ما كايناش هنا. شوية مشى دفع واحد البيت عندي صغير، اختو كانت ناعسه تما، انا ما شفتهاش. تصدمت هذيك الساعة، تلفت لي قال لي شنو هو هادشي؟ شنو هادشي الماضي؟ جيت لهاد الدوار باش دير هادشي؟ هز ايدو ويضربني، ضربني على وجهي، لصقني على الحيط، بدا كيشتف عليا. جات اختو كتجري قالت لي راه ما وقع والو. ضربها قال لها سكتي انتي. جاو دخلوا الناس بداو كيفكوا، صافي بدات كطور الهضرة، كلشي كيشوف فيا واحد الشوفه خايبة. عاد كنحس براسي منبوذ هذيك الساعة، انا ما درت حتى شي حاجة خايبة، انا جريت عليها. كون كنت بالصحة ديالي كون خرجتها صحة، ولكن ما كانش باستطاعتي، ما قربت ليها ما اديتها ما والو. ولكن المجتمع ما كيرحمش، صافي شافوها معاك في الدار، ما كيفكروش في الاسباب. صافي هي بنت والتدري، كان انت هو المجرم. جاو الناس بداو كيسولوا، كنقول لهم انا هضره، حجيبتي كتقول بحال الهضرة اللي قلت لهم انا، ولكن حتى واحد ما بغى يطيق. جاو عندي والديا بداو كيهضروا معايا، قالوا لي شنو هادشي اللي درتي؟ قلت لهم راني ما درت والو، انا ما كذبتش عليهم، ولكن هما ما عجبهمش داكشي. قالوا لي زعما الشرف ديال بنتنا، بداو كيهضروا في شي حاجة، كان انا طحت في موقف خايب بزاف. بداو كيطراو ليا المشاكل، حيت واخا يمشي يدعوني ولا شي حاجة راه ما طرا والو، في الاخر غيعرفوا ما طرا والو، حيت انا وحجيبه كنقولوا نفس الهضرة. ولكن صافي بديت كنفكر نحيد من داك الدوار. قلت هاد الدوار ما خدامش ليا اصلا، من الاول معكس. ما عرفتش علاش بديت كنتفكر في الجنيه جيله، قلت واش مسكينه حتى هي عايشه بحال هكا، فيما مشات كيديروا لها بحال هكا. ما كذبش عليكم بقات فيا ديك الساعة، انا ما بقيتش كنفكر بلا هي جنيه ولا شي حاجة، صافي كنفكر بلا حتى هي عندها مشاعر ديولها، وحتى هي طاري ليها بزاف ديال الحوايج. وبديت كنجمع في حوايجي كنقاد فيهم باش مني نجمعهم نشوف واحد السيد عنده كارويله رجع ليا هادشي للدار، ولا نمشي عند داك السيد اللي انا خدام عنده. جمعت حوايج كاملين. ديك الساعة كانت بدات كطيح الظلمة وانا نخرج. خرجت قلت نمشي نقلب على داك السيد مول الكارويله. داك مول السيد كيكون مع مول الحانوت، مول الحانوت كاين في الدخلة ديال الدوار، كاين في القنت ديال الدوار. صافي قلت غادي نمشي عنده. غادي كنعرج ما بيا ما عليا، حتى كنسمع وقفوا من وراي شي دراري. تلفت وانا نشوف خو حجيبه هو دوك الدراري اللي كانوا مع داك النهار. جاو جمعوني بنص، هزوني ودوني، بقاو غاديين بيا، خرجوني من الدوار ما شافو حتى شي واحد. بقاو غاديين بيا، جيت واحد البلاصة فالشجر بزاف، داوني تما وشبعوا فيا عصا. شوية بداو كيربطوا في القنانب، كيربطوهم في الشجر، علقوني من ايد واحدة، علقوني من ايد تانية، شجرة اخرى داروا فيها قنب وربطوها ليا في رجلي، وبداو كيجبدوا فيها، بداو كيجبدوا فيا وانا معلق، كنحس بيه اللحم ديالي غادي يتقطع. خو حجيبه مشى كيدور تما في الخلا، لقى واحد القرعة ديال الشراب وهو يهرسها. تما جي عندي قال لي غادي نخسرك المعطي وغادي ندفنك هنا. صافي قلت قفرت هذيك الساعة، قلت واش هذه النهاية ديالي كانت دايرة بحالك، واخا انا ما درت والو، عدت انا مجرم وغادي نموت مجرم. هضرت معاه قلت لي صافي دير اللي عجبك غير تهنى. قال لي انا غادي ندير اللي عجبني وانا نغمض عينيا، ما بغيتش نبقى حاضيهم حيت كانوا كيبانوا بحال الهيمج. غمضت عينيا شوية وانا نسمع الصوت ديال الجيله تسمع ليا في ودني، كيتسمع ليا قريب بزاف. قالت لي المعطي واش نعاونك، راه انا ما نقدرش نعاونك غير الا ما قلتيها ليا. بقيت ساكت كنفكر شوية، قلت انا ما درت والو، علاش هادو بغا يعذبوني بحال هكا؟ وانا نقول لها واخا عاونيني. مني حليت عيني لقيت راسي في الارض، كنت انا مربوط ومعلق، لقيت القنانب مقطعين اللي كانوا في ايديا، والدراري مني شافوا جيله بداو كيقراو في القران تخلعوا. جيله انا صحاب لي غير بغات تعاوني تنزلني وتقول لي يلاه نمشيو شي بلاصة. الساعة مشات direct عند خو حجيبة، حيدات لي داك الدجاجة من ايدو، صرفقاتو طيحاتو الارض، بدات كتشتف عليه برجليها كتشتف. كان كيغوت وكيقول لها طلقي مني وكيطلب. واحد وقيته الهضرة ديالو ما بقاتش خارجه مقاده، عرفت داك الساعة بلي الفك ديالو تهرس ولا طرات ليه شي حاجة. الدراري اللي كانوا معاه تخلاو عليه وهربوا، ولكن في رمشه عين شداتهم جيله، جابتهم نعساتهم حدا، بقات كتشتف عليهم مجموعين بالواحد بالواحد. قلت لها جيله بركة، قالت لي علاش بركة؟ واش ما شفتهمش شنو داروا ليك؟ قلت لها صافي بركة، واش باغا تصفيها ليهم ولا شنو؟ وهي تقول لي خليني. قلت لها جيله، قلت لك لا، وهي تسمع مني، تلفتات لي وسكتات. قلت لها واش تقدري تهزيني تركبيني على ظهرك بحال داك النهار؟ واخا الراجل هو اللي كيركب المراة، ولكن دابا ما عندي ما ندير. قالت لي واخا، ضحكات معايا ركباتني. قلت لها الدراري واش مازال يقدروا ينوضوا؟ قالت لي مازال. وانا نقول لها يلاه مشوا. قالت لي فين نديك؟ واش نديك للدار فين كتسكن؟ قلت لها لا ديني شي بلاصة من غير الدار. قالت لي فين؟ قلت لها في اي بلاصة عجبك. قالت لي واش تمشي معايا فين ساكنة؟ قلت لها واخا. مسولتها لا فين ساكنة ولا اين جهة؟ قلت لها واخا، حيت داك الدوار انا ما بقيتش ارتاحيت ليه، حيت لا مشيت ليه هادشي غادي يبقى يطرى ليا ديما. تحركنا بقينا غاديين كنتمشى، كان صوت حنين بزاف. قالت لي شنو طرا؟ عاودت لها شنو طرا. قلت لها دخلات عندي حاجب للدار واتهموني وهادشي. قالت لي هادشي كيطرا بزاف عند بنادم. قلت لها وانتم الجنون واش ما كيطراش عندكم هادشي؟ قالت لي كيطرا، ولكن نتوما بنادم القلوب ديالكم ضعيفة بزاف، دغيا كتاثر، ما عندكمش المعتقدات ديالكم، غير اللي بغى يقيدكم شي واحد كيقيدكم بحال هكا داير اكثر بنادم. انا ما خلات ليا ما نقول، هداكشي كامل اللي قالت صح. صافي بقينا كنتمشاو شوية، قالت لي حنا وصلنا لواحد الدويره غير صغيرة كان فيها الضوء ديال الشمع، وانا نقول لها واش ساكنة هنا؟ قالت لي قلت لها واش ساكنة غير بوحدك؟ قالت لي ساكنة غير بوحدي. قالت لي واش تدخل؟ قلت لها واخا. صافي دخلنا، كانت داك الدويره عادية صغر من الدار اللي ساكن فيها انا. قالت لي داري على قد الحال، حيت انا ما كنحتاجش داكشي بزاف، وديما كنبقى نمشي من هوك لهوك، كان انا ما عنديش الحوايج بزاف. قالت لي تقدر ما ترتاحش فيها؟ قلت لها لا انا غادي نرتاح. صافي مشيت ريحت تما فوق واحد العيبه بحال الهيدوره، مشات جابت واحدة اخرى وحطاتها، ريحت عليها هي. قالت لي واش بغيتي تاكل شي حاجة؟ قلت لها واش عندك شي حاجة كتكال كياكلها بنادم؟ قالت لي عندي غير الخبز. قلت لها واخا غير جيبي ليا. جابت لي الخبز بحال ديال بنادم، كان خبز ديال البشنه، ما سولتهاش منين جابته ولا شكون اللي طيبو ولا شكون اللي عطاها ليها. صافي انا داك الساعة ما بغيت نفكر في والو، كنفكر غير في المشاكل اللي عندي. هو تقول لي شنو غادي دير؟ قلت لها دابا ما كنفكرش شنو غادي ندير، بغيت غير نرتاح. هو تقول لي ارتاح. قالت لي واش نطفى عليك الشمعة نعاس؟ قلت لها لا غير خليها شاعله. قالت لي الماطي واش ما خايفش مني؟ قلت لها ما عرفتش. قالت لي غير قول بلا ما تكذب. قلت لها راه قلت لك ما عرفتش، حيت بصح انا ما عرفتش. قالت لي واش تقدر تنعس وانا كاينه هنا؟ في ديك الساعة مني قالت بهاد الطريقة ما نكذبش عليكم تخلعت، وقلت لها ما نقدرش. وهي تقول لي شوف نعس انت هنا وانا غادي نعس برا. ما قلت لها والو، بقيت غير ساكت. وهي تقول لي انا غادي نخرج. حطات الشمعة حدايا قالت لي طفيها مني تبغي تنعس. قلت لها حاجة وحده هي واخا. مشات خرجات. كنت مريح وكنفكر في المشاكل ديولي. شوية عاد بديت كنفكر في جيله. قلت شو دابا، عاونتني وجابتني للدار، وفي الاخر جريت عليها، عدت انا اللي ساكن وهي ناعسه برا. عاد بديت كنعيط لها جيله جيله. قالت لي نعم. قلت لها غير دخلي. قالت لي لا ماشي مشكل راه نقدر نبات هنا. قلت لها لا، قلت لك غير دخلي. ما عرفتش انا علاش كتسمع مني كنخاصم. جيله كتبان في الطاقات ديالي، ما عرفت واش قدي ولا كبار مني ولا صغار مني، انا ما قدرتش نسولها. صافي سمعت الهضرة ديالي ودخلات. قلت لها تقدري تنعسي هنا. قالت لي واش ما بقيتيش خايف؟ قلت لها لا ما بقيتش خايف دابا. قالت لي واش متاكد؟ قلت لها اه. قالت لي واخا. قلت لها انا غادي نطفي الشمعة. طفيت الشمعة، غمضت عينيا، عاد داني الناس، ما بقيت عاقل على حتى شي حاجة. مني فقت مع الصباح دورت راسي كنقلب على جيله ولكن ما لقيتهاش. قلت الا كانت هي الجنيه راه محال غادي تبان ليا بنهار، وداك الشيء بصح اللي طرا. مني فقت وانا نخرج من الدار ديال جيله، بديت كنفكر دابا شنو ندير، واش نبقى هنا نتسنى فيها ولا نمشي نرجع للدوار نهز الحوايج ديولي، حيت انا قبل ما يتهجموا عليا دوك الدراري كنت غادي عند واحد مول الكرويله باش هو اللي يهز ليا الرحيل نمشي في حال هادي. بقيت كنفكر شوية، قررت بلا نمشي نهز الحوايج ديولي ونمشي عند داك السيد، حتى من بعد نرجع انايا عند جيله ونقول لها الله يرحم الوالدين. ولكن في ديك اللحظة كلشي تبدل، انا ما كنت عارف والو ديك الساعة، غادي لداك الدوار من نيتي. مشيت كيف دخلت من الدوار دزت عند داك مول الحانوت، بغيت نسولو على داك السيد مول الكارويله. داك مول الحانوت قال لي المعطي، قلت لي نعم، بحال بيقول لي شي حاجة، هو يشوف شي واحدين جايين وسكت. انا ما عرفتوش شنو كان باغي ديك الساعة. صافي قال لي داك مول الكارويله باقي ما جاش عندي. قلت لي انا غادي نمشي للدار شوية غادي نرجع عندك، يلا بغيت نمشي ويعاود عيط ليا. ومن بعد قال لي صافي. انا ما فهمتش علاش كيدير بحال هكاك. مني كنت غادي راجع للدار كنتلاقى مع الناس موالف كيقولوا لي السلام، ولكن حتى شي واحد ما بقى قال لي السلام. داك الساعة بديت كنحس بلي شي حاجة ماشي هي هذيك طاريه تما في الدوار. قلت صافي انا اصلا غادي نتحول من هنا. من مشيت للدار بغيت نحل الباب وانا نلقى الباب مهرس شي واحد. انا تصدمت داك الساعة حيت هاد الحاجة انا ما كنتش متوقعها. مشيت كنجري دخلت كنشوف حوايجي اللي جمعت كاملين مشتتين، كاين الحوايج اللي داوهم وكاين الحوايج اللي مازال كاينين. طلع لي الدم، بغيت نخرج نهضر معاها، بغيت نسول غير شكون اللي هرس الباب. بديت كنقول صافي بلاش. رجعت بديت كنجمع في الحوايج ديولي شوية وانا نسمع شي واحد دخل مع الباب، حيت الباب كان محلول. من قرب حدايا داك الواحد ما كانت غير حاجيبه، غير شتا وانا نقول لها حاجيبه. قالت لي نعم. قلت لها دعيتك الله، تعديت عليا وتكرفصتي ليا على حياتي، شو دابا جاو دخلوا ليا للدار. قالت لي اسمح لي الماضي. قلت لها ما غاديش نسامحك، غير سيري خرجي. وهي تقول لي بغيت نهضر معاك في واحد الموضوع. قلت لها نعم. قالت لي في الليل يلا معايا للدار. قلت لها واش انت مريضه ولا مالك؟ قالت لي ماشي بوحدنا، راه غادي يكون الوالد وغادي تكون الوالدة وغادي يكون حتى خويا الكبير. قلت لها علاش غادي نمشي معاك؟ قالت لي غادي نقول لهم الحقيقة كاملة، وغادي نقول لهم ما درتي لي حتى شي حاجة وانا هي السبب. قلت لها علاش ما قلتيهاش شحال هادي؟ قالت لي صافي في الليل. بقيت كنفكر، انا ما بغيتش نمشي نتحول من هنا وبنادم كيصحاب ليه درت شي حاجة خايبة حيت انا غير مظلوم. وانا نقول لها واخا. قالت لي انا غادي نتسناك مع 8. قلت لها واش ما يمكنش نتلاقاو قبل؟ قالت لي لا ربا امي ما كاينينش. وانا نقول لها واخا صافي. فرحت ديك الساعة ما نكذبش عليكم، قلت راه داكشي كامل اللي طرا ليا غادي نرجع كيف ما كان. قعدت جمعت الحوايج ديولي، بديت كنفكر في داك الباب مهرس ما كيتسدش. قلت اصلا انا غادي نتحول من هاد الدار، والسيد اللي كاري ليا هاد الدار غادي نخلصو في داك الباب، المهم غادي نعاود ليه اللي طرا. صافي تحركت خرجت نقلب على داك مول الكارويله. قال لي مول الحانوت بلي داك مول الكارويله ما غادي يجي حتى العشية. قلت ليه معاش؟ قال لي حتى من ورا 8. وانا نقول ليه صافي، حيت داك الوقيته هي اللي غادي نتلاقى مع والدين حجيبه وغادي نتهنى من هاد المشاكل اللي طراو ليا. هادشي فاش كنت كنفكر. مول الحانوت عيط ليا، مشيت قربت ليه وانا نقول ليه علاش قبيلة كنت كتعيط ليا، واش كنتي باغي تقول شي حاجة؟ قال لي كنت بغيت نقول لك غير رد البال. قلت ليه علاش؟ قال لي الناس بداو كيهضروا بلا بغاو يديروا لك شي حاجة. وانا نقول ليه شنو هي هاد الحاجة؟ قال لي ما عرفتش بالضبط، راه ما كتوصلنيش الخبار كاملة، حيت عارفين اني كنهضر معاك وعارفين علاقتي بيك مزيانه بزاف. قلت لي واخا انا غادي نرد البال. تميت غادي بديت كنفكر، بداو كيدوزو من حدايا الناس حتى واحد فيهم ما كيقول لي السلام، واخا كنقول لهم انا السلام ما كردوش عليا. من داك الوقت بديت كنحس بلي شي حاجة ماشي طبيعية. قلت الله يدوز هاد النهار بخير وعلى خير. غير قربت للدار وانا نشوف خو حجيبة واقف وكيشوف فيا كيقول شي حاجة، ولكن انا ما كنسمعهاش. درت بحال ما شفتوش وانا دخلت للدار. شوية عاج دخل عليا حيت انا بوحدي. مني شفتو وانا ناز داك العصا اللي معلقه في البيكالا، حفظ الله البيكالا ديالي ما داوهاش. وانا نقول لي شنو بغيتي؟ قال لي اليوم في الليل غادي تفرفر. وانا نقول لي شنو؟ قال لي اليوم في الليل غادي طير لك الفريخ. انا ما فهمتش الهضرة ديالو، واخا سولته ما تسوقش ليا، بقى كيقول فيهم شخرج ما تهشم عليا ما والو. بقيت كنتسنى حتى الليل. شوية كنسمع شي واحد كيعيط ليا مع 8. مني خرجت من الدار وانا نلقى حجيبه. قالت لي يا مطرا واش مسالي؟ قلت لها مسالي. وهي تقول يلا معايا راه الوالد والوالدة كيتسناو. مني كنت غادي معاها شافوني الناس غاديين، بداو كيهضروا مع بعضياتهم بحال كيقولوا علينا شي حاجة. وهي تقول لي ما تسوقش البنادم المهضي، راه حنا ما كنديروش شي حاجة خايبة. وانا نقول لها كيفاش؟ قالت لي غير قلت لك ما تسوقش ليهم. المهم مني دخلنا للدار دخلت هي الاولى، مني تبعت انا عاودت رجعات من ورايا سدات الباب وهي تسورتو. وانا نقول علاش سورتي الباب؟ قالت لي راه حنا ديما كنسورتو، على انت ما كتسورش الدار مني كتدخل في الليل. وانا نقول لها داك الساعة بديت كنشك. تمي طالع ما كنسمع لا هضره لا والو، الضواو كانوا مطفيين الفوق. وانا نقول لها والديك فينا هما؟ وهي تقول لي هما راه كاينين الفوق. وبدات كتعيط على خوها جاوبك الفوق. قلت الحمد لله بعدا مني كاين خوها. طلعنا الطابق الثاني ديال الدار، حيت هما عندهم الطابق الاول والطابق الثاني، واخا الناس اللي ساكنين تما عندهم الدورار ديال الحجر، هما كانوا محلقين شوية على الدار. مني طلعت وانا نشوف خوها واقف ما هضر معايا ما والو، بقى غير كيشوف فيا. وهي تقول لي اجي تبعني للبيت ديالي. انا وقفت داك الساعة تسمرت، قلت كيفاش البيت ديالي؟ قلت لها والديك فينا هما؟ قالت لي هما كيتسناو هنا في البيت، غير زيد دخل. تلفت لخوها وبقى كيشوف فيا. انا كنقول طالما كاين خوها هنا علاش غادي تبدا تكذب عليا؟ ولكن كيف وصلنا لداك البيت؟ داك البيت كان فيه الشمع، وكانوا فيه المجامر، كانوا 3 المجامر مشعولين. وداك اللحظة حسيت بلا كاين شي حاجة ماشي هي هذيك. يلا بغيت نتلفت لها نهضر معاها هي ولا نهضر مع خوها. عاد ضربني شي واحد على راسي، غيبت هذيك الساعة، ما بقيتش عاقل على شي حاجة. مني حليت عينيا وانا نشوف خوها كيربط فيا، ربط لي ايديا ورجليا، بقات غير رجل وحده كان مازال كيربط فيها. بديت كنتركل ولكن تبتوني مزيان، هو اختو حجيبه. عاد بدا خوها كيضحك، قال لي الماضي كيسحب لك راسك غير انت اللي كتعامل مع الجنون، راه انت حجيبه كتعرف الجنون. قال لي اليوم غادي تنسى اللي فات وغادي تفكر في اللي جاي. بديت كنغوت كنقول لي شنو غادي دير. جا قرب حدايا خشى لي شي حاجة فمي، ما بقيتش كنقدر نهضر. هو يخرج وبدا كيعيط على اختو حجيبه. جات حجيبه، جات لابسه واحد اللبس كحل، طالقه شعرها مكحله عينيها ودايره واحد العكر كحل. قالت لي كتسول على والديا، انا غادي نجاوبك، راه والديا ما كاينينش هنا، والديا راه مشاو للمدينة عند خالتي. بديت كنتركر بغيت نهضر ولكن ما قدرتش. وهي تقول لي مني جيت عندك كنطلب فيك باش تتزوج بيا ما بغيتيش، ولكن دابا غادي تتزوج بيا بغيتي ولا كرهتي، انا غادي نعيط لك عليه دابا غادي تفاهم معاك. بديت كنتحرك وهي تقول لي بغيتي تعرف شكون ياك، واخا انا مسولتهاش، انا غير كنت كنتركل بغيت نهرب من داك الدار. وهي تقول لي العن قاروس، وبدات كتقول شي هضره من وراها، انا ما عرفتش شنو هو هادشي اللي كتقول ليا، واش سميت جن ولا جنيه ولا شنو. من بعد جات قربات حدايا بدات كتدور بيا المجامر، هضرات مع خوها قالت لي خرج لا بغيتي تبقى هو هذاك. خوها خرج كيجري هو يسد الباب، بقيت غير انا وياه الراس في الراس في داك البيت. داك البيت ما فيه لا شرجم لا والو، ومع دوك الدخان ديال المجامر بحال بديت كنتقلب. وهي بدات كتقول شي حاجة وكدير شي حركات. جات قربات حدايا كانت هازه شي حاجة بحال القطران ولا ما نعرف شناهي، كانت كحلة ولكن جارية شوية. هزاتها بصبعها ودارت لي خط في وجهي، واحدة في حنكي وواحدة في الحنك الاخر، رجليا وايديا، خططاتني مزيان. وهي تبدا كتعيط بديك السمية ديال العنقاروس، انا ما عرفتش ديالاش هاد السمية. الشماعه تبدا كيتحرك، بديت كنسمع الصوت غليظ كيهضر مع حجيبه، عيط لها بسميتها. كان الصوت ديال الراجل ماشي ديال المراة، ولكن ما كيبانش ليا. هي كانت كتشوف من ورايا وكتهضر، كان هذا واحد اللي كيهضر معاه كاين ورايا. ملي كندور راسي جيت اللور، واخا ما كندورش مزيان ما كنشوفش شكون هو هذا. قال لها حجيبه شكون هو هذا، واش هذا هو اللي بغيتي تعطيه ليا؟ قالت لي لا ما بغيتش نعطيه لك هذا. وقال لها وعلاش جبتيه؟ قالت لي هذا هو اللي بغيت نتزوجو. عاد غوت عليها وقال لها كيفاش ياك انا اللي غادي نتزوج بك؟ قالت لي لا راه ما بقيتش بغيت نتزوج بك انت، انا راه كيعجبني الماضي. قال لها شكون هو هاد الماضي؟ قالت لي هذا اللي مسرح. قال لها ماشي هادشي اللي اتفقنا عليه، واش ما غاديش نتزوج بك؟ وهي تقول لي لا واش انت حمق، واش انا حمقى غادي نتزوج بيه بالجن بحالك؟ حجيبه ما كتعرفش تهضر، عاود ما تهضر مقاد مع داك الجن، بدات كتدخل وكتخرج في الهضرة. داك الشمع اللي كان شاعل عاد طفى. بديت كنسمع التنفس عند وجهي، شي واحد قريب ليا وكيتنفس شوية وهو يهضر، هضر غير بشوية. قال لي انت ما عندي بك غرض، قال بحال هكا. من بعد بديت كنسمع حجيبه كتغوت شوية، عاد شعل الشمع. مني كنشوف كندور عينيا حجيبه ما كايناش، دورت كنشوف داك الجن حتى هو ما شفتوش اصلا. من الاول داك الجن انا ما شفتوش. بديت كنقرا القران، كنقرا شوية عاد دخل خو حجيبه، حيت كان الباب مازال مسدود. في مشات حجيبه انا ما عرفتهاش، جا عندي خوها وكان مخلوع بزاف. دخل وبدا كيعيط حجيبه حجيبه، ما شافهاش كاينه تما في البيت. سولني قال لي المعطي فينا يا اختي؟ انا كنت مخلوع ديك الساعة، الهضرة ما بغاش تخرج ليا. اكثريا مني قرب ليا داك الجن وبدا كيسول فيا وبدا كيتنفس حدايا. صافي انا بغيت نموت بالخلعه. جا قرب حدايا خو حجيبه، شد فيا وبدا كيهضر معايا، كيسولني كنقول ليه راني ما عرفتش. كيسولني كيقول لي كانت هنا، قلت ليه راه كانت هنا ولكن راه تفضو ما بقيتش شفت حتى شي حاجة. قلت ليه سمعت غير واحد الصوت كيهضر، ولكن اختك بدات كتعصب فيه. هو يقول لي فينا هو داك الجن، واش خدم مع اختي حجيبه ولا شنو؟ قلت ليه ما عرفتش. خرج خو حجيبه كيجري، بديت كنعيط ليه كنقول ليه حل عليا الله يرحم باك، ولكن مشى وخلاني. دازت الوقت شي ساعة بحال هكاك شوية وانا نسمع شي واحد طالع، بديت كنعيط. عاد دخل عليا مول الحانوت قال لي يا الماضي واش انت هنا؟ شحال وانا كنقلب عليك. جا عندي بدا كيعاون فيا، حل عليا القنب اللي كنت مربوط فيها. سولته قلت لي شنو طرا، علاش جيتي دخلتي انت؟ كان كيبان مخلوع بزاف. قال لي راني ما عرفتش شنو طاري بالضبط، راه واحد الراجل لابس الكحل اللي كيتلاقى معاه كيضربو. قال لي واللي كيطيح ما كيبقاش يتحرك. قال لي ما عرفناش شكون هو، كان شاد في حجيبه، شاد لا من شعره وجاره. داك الساعة فكرت في حاجة واحدة، بالله الواحد اللي كيعاود عليه مول الحانوت ما غادي يكون غير داك الجن اللي هضر معايا. قال لي ولدي المعطي هرب. قال لي انت اللي كتعامل معايا مزيان هنا في هاد الدوار، وانت اللي كتحترمني، وانت اللي كتعطيني الفلوس في الوقت مني كتسلف شي حاجة. المهم كان هز في قلبه بزاف، حيت مالي الحوانت ديما كيكونوا عايشين بحال هكا مع الناس ديال الدرب، كيكونوا يتسلفوا من عندهم، مني كوصلوا في الكريدي بزاف كيبدلوهم. المهم عاوني داك السيد وقفت الحمد لله، ما كانت ضاراني حتى شي حاجة. بديت كنمسح داك اللون الكحل اللي كان في وجهي وفي ايديا، تمسح كامل. كيف خرجت من الدار وانا نشوف بنادم طايح تما في الزنقة، بنادم غناعس. مشيت عند واحد المراة بانت ليا طايحة، مشيت عندها كنجري، مني بغيت نهضر معاها ما تجاوبتش معاها. مشيت عند واحد السيد كبير، هاد السيد مسكين ظريف بزاف. مني مشيت عنده لقيته مازال بحال واعي. قال لي المعطي قرا القران وهرب. وانا نقول لي علاش؟ قال لي داك الجن اللي كتعيط عليه ديما حاجيبه ها هو جابتو لينا عاود تاني. وانا نقول ليه شكون هاد الجن؟ قال لي داك حاجيبه راه شي اوقات كتحماق اكثريا في بحال هاد الاوقات. قال لي داكشي علاش والديها مشاو، والديها كيهربوا، كتبقى غير هي وخوها وكتبدا كدير داك الحماق ديالها ديال السحر. قال لي واش ما فراسكش؟ قلت ليه لا انا ما فراسيش، اول مرة غادي نسمع هاد الهضرة. قال لي يا ولدي هرب هرب خرج من هنا. المهم شي اوقات كتلاقى مع شي ناس كبار ما كيفكروش في ريوسهم، ما كيقولش لك نوضني خليني نهرب، صافي كيفكر فيك غير انت. بديت كنوض في داك السيد، عاونته مشيت دخلته للدار ديالهم. مني خرجت وانا نتلاقى مع بنته كانت كتقلب عليه مسكينه، وانا نقول لها راه يلاه ديتو للدار راه بخير، وقلت لها قراي القران. قالت لي واخا صافي راه ما عرفتش شنو غادي ندير، اصلا انا ما عنديش شي قوة، انا غير بنادم وكيسلخني عصا. بديت كنفكر شنو غادي ندير، عاد شد فيا شي واحد، قلبي وقف ديك الساعة. مني تلفت ما كان غير خو حجيبه. قال لي المعطي سير عيط على ديك الجنيه، سير عيط على ديك الجنيه صاحبتك وش يعاوننا، راه كلشي غادي يموت هنا في الدوار. قلت ليك موالف ديما كيطرا بحال هكا. قال لي لا ما عمرو دار بحال هكا، ما عمرو ادى شي واحد، كانت ديما حجيبه كتحكم فيه، ولكن دابا حجيبه ما عرفتهاش فين هي. راه الناس كيقولوا لي راه كان شاده من شعرها وهي ما كانتش كتحرك. قال لي ياك ما اختي ماتت. عاد بدا خو حجيبه كيبكي وكيقول لي راه والديا وصاوني عليها. بقى شاد فيا وانا نتنطر ليه، قلت ليه طلق مني، طلق مني سير بعاد مني. قال لي مالك كتهضر بحال هكا؟ وانا ندفعو بايدي، تلاح فيا بغى يخرج فيا ديك الغضايد ديولو ديك الفقصه. انا بلا ما نشعر تكيت على واحد حجره ما كانتش كبيرة بزاف، وانا نجمعها وانا نعطيها على الكتف. مني عطيتو شد في كتفو طاح على الارض وبدا كيتركل. انا هربت، بديت كنفكر فين غادي نمشي، قلت غادي نمشي عند جيله direct. يلا خرجت من الباب ديال الدوار وانا نشوف جيله جاية. قالت لي المعطي مالك ياك لاباس؟ جات بدات كتقلب فيا، قلت لها لاباس. يلا بغيت نهضر معاها وهي تقول لي واش داك الجن خرج؟ قلت لها جيله واش كتعرفي؟ قالت لي ديما كعيط عليه شي واحد تما، ولكن هاد المرة شدو بحال الجاعر. قالت لي شنو طرا؟ بديت كنعاود ليها، عاودت لي على داك الشي كامل اللي طرا. جيله بحال توقسات. قالت لي واش قرب ليك داك الجن؟ قلت لها لا ما قربش ليا. قلت لها راه حجيبه اللي دارت هكاك. وهي تقول لي انا غادية. شديت فيها قلت لها فين غادية؟ واش غادية عند داك الجن؟ قالت لي لا. وقلت لها فين غادية؟ قالت لي عند حجيبه. قلت لها علاش؟ قالت لي غادي ندير لها كيف ما دارت ليك. قلت لها لا لا صافي. بقيت كنهضر معاها حتى قنعتها، وهي تقول لي دابا شنو بغيتي دير؟ انا ما عرفتش شنو ندير. قلت لها ما عرفتش، حيت انا ما عنديش شي قوة ولا شي حاجة، كنفكر نعاون الناس ديال الدوار، ولكن راه الجن هذاك. وهي تقول لي صافي غير خليهم مع بعضياتهم. قلت لها كيفاش؟ قالت لي داك الجن ماشي طبيعي دابا. قلت لها واش نخليهم يموتوا؟ وقالت لي شنو باستطاعتك دير؟ واش انت قادر على شي حاجة؟ بدات جيله كتقنع فيا باش انا ما نمشيش. صافي قنعاتني. قلت اصلا داك الدوار حتى واحد فيهم ما بقى كيقول لي السلام. وبديت كنقنع في راسي، واخا في الداخل ديالي كنت باغي نعاون دوك الناس. يلا تحركت وانا نبدا كنسمع المعطي المعطي. كان الصوت ديال واحد البنت، بنت ما كبيراش بزاف، وهاد البنت هي بنت مول الحانوت. جات عندي وانا نقول لها مالك؟ قالت لي المعطي داك الراجل اللي لابس الكحل راه شد بو بدا كيجر فيه، ما عرفناش فين مشى. انا تصدمت هذيك الساعة. هضرات مع جيله وقالت له علاش جيتي عند الماضي؟ سير عند شي واحد اخر. وهي تقول لي انا راه ما كنعرف حتى شي واحد اخر، راك انت المعطي اللي كيطيق فيك با. عاد بدات كتبكي. صافي ديك الساعة ما بقيتش كنفكر بزاف، فكرت بغيت نعاون داك السيد، حيت داك السيد كيتعامل معايا ظريف، ما عمرو رجعني على قبل شي حاجة، واخا كنكون محنسر كنمشي عنده. وانا نقول لها واخا انا غادي نمشي. شدات فيا جيله قالت لي فين غادي؟ قلت لها غادي نعاونو. قالت لي كيفاش غادي تعاونو؟ قلت لها ما عرفتش. يلا بغيت نقول لجيله عاونيني، وانا نقول علاش بغيت ندخلها لهاد الشيء؟ واش حيت هي ظريفة معايا انا ندخلها لهاد المشاكل ديال الدوار؟ عاود قلت لها انا غادي نمشي. تحركت وهي تعيط لي جيله قالت لي الماضي. قلت لها نعم. قالت لي واش ما بغيتينيش نعاونك؟ بقيت ساكت ساكت وانا نقول لها لا ما بغيتش. يلا بديت كنجري، عاد شدات لي في ايدي، قالت لي خايف عليا ياك؟ بقيت ساكت ما عرفتش شنو غادي نقول لها. قالت لي عاقت فيك، هو تقول لي انا غادي نعاونك واخا القوة ديالي ماشي ديال هادشي. قلت لها كيفاش؟ قالت لي الا تضاربت مع انا اللي غادي نخسر. وانا نقول لها فهمت، ما بغيتش نبقى نسول فيها حيت هي قالت لي بالله هو قوة منها. قالت لي ولكن عندي قوة اخرى. قلت لها شنو هي؟ قالت لي القوة اللي عندي بسببها تبعوني الجنون بزاف، كيبغيو يشدوني حتى السحاره. وانا نقول لها شنو هي القوة اللي عندك؟ قالت لي القوة ديالي نقدر نعطيها لبنادم. قلت لها كيفاش؟ قالت لي نعطيها لك انت تستافد منها، ولكن انا ما نقدرش نستافد منها. قلت لها ما فهمتش مزيان. قالت لي هزات حجره من الارض عطاتها ليا، حجره كانت كبيرة، هزيتها في ايدي. قلت لها هادي مالها؟ قالت لي هرسها. قلت لها واش انت حمقى ولا مالك؟ راه حجره كبيرة وقاصحه. قالت لي جرب هرسها. بديت كنتعصر ولكن والو. جات قربات حدايا، قالت لي ماشي هذه الطريقة الصحيحة باش نعطيك القوة ديالي، دابا غادي نعطيها لك في هذه اللحظة ولكن ما غاديش تكون ديما عندك. قلت لها ما فهمتش. جات قربات حدايا، عنقاتني من اللور، دورات ايدي على كرشي وهي تقول لي هرس الحجرة. الحجرة غير وركت عليها، وركت غير شوية وهي تشقق، الحجرة تهرسات. انا تصدمت ديك الساعة وهي تقول لي فهمتي علاش بغاوني السحاره؟ قلت لها واش الجنون ما كيديروش بحال هكا، ياك الجنون كيسكنوا بنادم. قالت لي واخا كيسكنوا بنادم راه القوة اللي كتكون عندهم كتبقى غير ديال بنادم، غير كيولي فيهم شوية الجهد. ولكن انا حاجة اخرى، انا ما فهمتش مزيان ولكن استوعبت شوية الهضرة ديالها. قلت لها واش هاد القوة نقدروا نستافدوا منها؟ قالت لي ولكن بشرط. قلت لها شنو هو هاد الشرط؟ قالت لي نتزوج انا وياك. انا داك الساعة ما عمرني فكرت في حياتي كاملة نتزوج بجنيه، ودابا هي بدات كتقول لي نتزوجوا. انا داك الشيء ما دخلش ليا راسي وانا نقول لها واش ضروري الزواج؟ قالت لي قلت لها راه ما يمكنش يتزوج بنادم بجن. قالت لي عندك الصح. قالت لي حيت سولت شحال من مرة وكيقولوا لي ما يمكنش، ولكن هذا هو الحل اللي نقدروا نديرو دابا. وانا نقول لها جيله ما نقدرش. تلفت للجهة الاخرى، شديت في داك البنت قلت لها يلا نمشوا. بديت كنجري غير شوية، عاودت وقفت وتلفت جيت جيله كانت واقفة، كانت كتبان حزينة. بديت كنفكر داك الساعة كنقول واش هي باغا تزوج بيا ولا شنو؟ بغيت نعيط عليها ولكن قلت صافي انا علاش غادي نديها معايا، غنمشي عند داك الجن ونقرا عليه القران. هادشي فاش فكرت وبديت كنجري انا وداك البنت. مشينا رجعنا للدوار، الدوار عادت حالته حاله، كلشي مسرح في الارض. بديت كنسمع الغوات جاي من ورا واحد الدار. ماني مشيت وانا نشوف داك الواحد كان طويل شوية، لابس الكحل، ما عرفتش واش الجلابه، ما كانش داكشي كيبان مزيان كاع. هضرت مع داك البنت الصغيرة قلت لها صافي سيري لداركم، وهي تقول لي واخا. داك الواحد كان شاد في شي واحد هازو، ما عرفتش شكون هو، ولكن الشكل ديالو كان كيبان ديال راجل ماشي ديال بنت. بديت كندور في راسي كنشوف حجيبة فينا هي شوية، وانا نسمع خو حجيبة كيهضر، كان قريب ليا. مشيت كنجري عنده وانا نشوف حجيبة طايحة في الارض، الدمايات نازلين، شاد فيها، شعرها كامل منتوف، راسها عاد قرع من شي بلايص، كانت كتبان مكرفصه لواحد الدرجة خايبة. انا حجيبة ما كذبش عليكم ما عنديش معها، ما كنحملهاش، ولكن مني شتا بقات فيا، طلع لي الدم، تفقست، تلفت لداك الجن، تميت غادي كنقرا وحدها. يلا بغيت نقرا القران، عاد شد لي شي واحد من راسي وبدا كيورق عليه. كان بغا يدير لي كيف ما درت ديك الحجرة اللي عطاتني الجيله، كان بغا يفرقع لي راسي بايده. بديت كنتنطر ولكن ما قدرش نتحرك. صافي قلت راسي غادي يتفرقع بحال شي دلاحه. شوية عاد شد لي شي واحد في ايده، مني دورت عيني وانا نشوف جيله. قالت لي طلق منه. قال لي شنو جايك ديري هنا؟ قالت لي طلق من هذا. هو يشوف فيا وعرى شوية وجهه كان كيخلع بزاف. انا كان كيصحاب لي غير شي حيوان واقف. بقى كيشوف ما هضر ما والو. عاودت هضرات مع جيله قالت لي طلق منه. هو يقول لي انت اللي كنتي في ديك الدار ياك؟ قلت لي اه. هو يقول لي كيفاش قعديتك؟ قبيلة حاجبه تخلات عليا على قبلك، ودابا جاية جنيه وكتقول لي طلق من هذا. هو يسولني قال لي شكونك انت؟ قلت لي الماضي. قال لي كنسولك شكونك انت، انت فقيه ولا شنو؟ سحار؟ قلت لي حتى واحد فيهم. قال لي وكيفاش قعديتك؟ هضرات مع جيله قالت لي طلق منه، ولكن ما بغاش. جيله بدات كتجر لي في ايدو شوية، هز ايدو الاخرى هو يضرب على السقه مع الحيط. هو يطلق مني وتما غادي جيهتها بيت كرفص عليها. جيله ما قدراتش تنوض. عرفت بلي داك الساعة بلي هاد الجن ماشي طبيعي. يلا تحركت غادي كنجري، عاد شد فيا خو حاجيبه. قال لي نقول لك واحد الحاجة راه ما قلتهاش لك. قلت لي شنو؟ قال لي هذاك راه ماشي جن عادي. قلت لي شنو هو هذا؟ قال لي راه عفريت، وهذاك اللي معاك راه واقيلا غير جنيه عادية. انت عارف الا عفريت شد جن شنو غادي يدير ليه. صافي بدا كيدخل لي افكار خايبة، خلعني. مشيت كنجري عند جيله، وقفت قدامه قلت لي بعد منها. قال لي سير حيد تجي نوبتك. قلت لي لا. تما جاي كيقرب حدايا، عاد تما جاي مسكين مول الحانوت، جاي كيتمشى على رجليه كيجرجر فيهم. هو يشد في داك الجن قال لي بعد من الماضي. صافي ديك الساعة شدتني النخصه. انا بديت كنفكر علاش كلشي كيدير على قبلي بحال هكا، واش انا كنستاهل هادشي؟ داك الجن دفع داك الراجل طيحو الارض، بدا كيورق لي على رجلو. داك السيد بدا كيغوت، رجلو ما بقاش تحركات. داك الساعة عرفت شنو طرا ليه رجلو. انا تحنيت عند جيله بديت كنهضر معاها. يلا بدات كتهضر معايا، جا وقف ورايا داك الجن ضربني ضربه لصقني مع الحيط. صافي حسيت بروحي خرجات، يدي ورجلي ما بقاوش كيتحركوا. جيله بقات جاية على الارض حتى وصلت عندي. جبدات واحد السلسلة كانت ديما معلقاها، سلسلة فيها خاتم. قطعات السلسلة وجبدات الخاتم، شدات لي يدي ويد خشية، خشيته في يدي. قالت لي الماضي نتزوجوا. انا ترددت في ديك اللحظة، ولكن في واحد اللحظة قلت صافي، علاش انا كنفكر بزاف؟ نتزوج واللي بغى يوقع يوقع، خاصنا غنفوتو هادشي ونبقاو عايشين. قلت لها واخا. خشات لي داك الخاتم في صبعي في يدي اليسريه، وعنقاتني وقالت لي انا مراتك وانت راجلي دابا. انا حسيت واحد الاحساس في شي شكل ديك الساعة، حسيت بحال جيله عزيزه عليا من قديم. قلت لها اه. وهي تقول لي راك تقدر تتحرك دابا. في اللحظة اللي بغيت نتحرك جا هذاك الجن شد في جيله، هز ضربها مع الحيط، مشى حداها وبقى كيضرب فيها. انا بديت كنتحرك ولكن ما بديتش كنتحرك مزيان، حيت يقدر كنت تفرشخت مع الحيط شوية. بديت كنحس براسي كنتحرك، بقيت مقاتل حتى بديت كنتحرك. بديت كنحس براسي ماشي طبيعي، بديت كنحس بحال في شي قوة ماشي طبيعية، ما عرفتش شنو هي هذيك. بديت كنفكر واش يمكن الجنون يعطوا بحال هاد القوة. قلت ما بقاش نفكر بزاف، مشيت كنجري جيت جيله، قربت من داك الجن دفعته. ماني دفعته بحال دغيا دفع. هو يقول لي مالك انت شنو طراليك؟ قلت لي ما عرفتش. بقى كيشوف شوية قال لي هاديك كيدوي على جيله، يقدر عرف عطاتني القوة ديالها. انا ما مستوعبش هادشي اللي طاري، المهم غير كنت ماشي معاه. صافي داك الجن مشى كيجري قصدها هي ماشي انا. مني شفتو غادي كيجري تلاحيت فيه ضربته. مني عاد كنضربو عاد كيتقصح وكيقول لي حيد ليا من الطريق. داك الجن عاد قاصد غير جيله، عرف خاصو يمشي لها هي الاولى باش يقدر ما تبقاش عندي هاد القوة. ولكن فيما مشى عندها كنطاكي جيله ما بقاتش قدرات تتحرك، عادت بحال مغيبه. كنهضر معاها ولكن ما كتجاوبنيش. في واحد اللحظة حتى تسلط عليا خو حاجيبه، تلاح فيا وبدا كيقول لي عاون اختي عاون اختي. في داك اللحظة داك الجن مشى direct للجيله. انا حاولت ندفع خو حاجيبه غير بشوية، ولكن خفت لنهرس لي شي ايد ولا شي حاجة. في داك اللحظة وانا نسمع جيله غوتات، واحد الغوته اللي ما عمرها غادي تنسى ليا. وانا ندفع خو حاجيبه لحدو، ما عرفتش شنو طرالي. تلاحيت في داك الجن بقيت كنضرب فيه عاد بديت كنقرا في القران. بدا كيغوت. عرفتي كل ضربه كنحس بايدي بغات تهرس، وحتى هو كان كيغوت بزاف حيت يقدر كان كيتقسح. بقيت كنضرب بجهدي كامل. واحد شوية داك الجن ما بقاش كيهضر. جا واحد الراجل كبير كيجري، قال لي ولدي اولدي خو عليه هاد الماء. شديت من عنده داك الماء خويتو عليه. عاد داك الجن بحال كيتحرق، بحال شي على فيه العافية. انا تخلعت وبعدت منه. صافي من بعد عاد غبر، عاد بحال الرماد. قال لي داك الراجل راه الماء ديال الرقية. انا ما تسوقتش للهضره ديالو، مشيت كنجري عند جيله. كنت فرحان، قلت لها جيله صافي راه الجن مشى راه مات. جيله حلت عينيها، ما كانتش قادرة تهضر معايا، كانت كتهضر غير بشوية. مني قربت ليها قالت لي الماضي اسمح لي حيت غادي تبقى غير بوحدك واخا يلا تزوجنا. انا ما فهمتش ديك الساعة شنو كتقول. قلت لها جيله علاش كتهضري؟ قالت لي اسمح لي، واول مرة غادي نرتاح لشي واحد بحالك وما عمرني غادي ننساك. هادي اخر حاجة قالتها. عينها تسدو. بديت كنهضر معاها ما كتجاوبنيش. انا ما كنتش مستوعب شنو طاري. شوية بديت كنحس بالالام فيا، ديك القوة ديال جيله اللي كانت عطاتها ليا يقدر بدات كتمشي. طحت في الارض ما بقيتش قادر نتحرك. الحاجة اللي قدرت نحرك هي ايدي. شديت لها في ايدها، بديت كنهضر معاها ولكن ما كانتش كتجاوبني. بديت كنتجرجر في الارض، وصلت راسي حطيته عند راسها. بديت كنهضر جيله جيله ولكن ما بقاتش جاوبتني. جا عندي داك الراجل اللي عطاني الرقية، قال لي ولدي واش هادي بنادم؟ قلت لي لا. قال لي الجنيه؟ قلت لي اه. قال لي واش مزيانه ولا خايبة؟ قلت لي مزيانه ما كتأذيش الناس. هو يقول لي الله يرحمها. قلبي وقف ديك الساعة، الدموع ديولي بداو كينزلوا. عاد بديت كنبكي وكنغوت، كنغوت بجهدي كامل، كنعيط جيله جيله. كنت كنتمنى داك الساعة غتجاوبني وتقول لي غير كنضحك معاك، ولكن صافي. وكان اكبر دليل هو داك القوة ديالها اللي كانت فيا وكنت كنحس بها مشات. رجع لي الالام اللي كنت كنحس به. بدات الهضرة ديال الناس في الدوار بدات كتسمع الجاد، حيت كلشي كان مخلوع وكان ساكت. صافي بداو كيهضروا مع بعضياتهم. عادت كتسمع لي الهضرة كتيرة في ودنيا. بقيت شاد في جيله كنحرك فيها ولكن ما كتجاوبش معايا. في ديك اللحظة وانا نغيب ما بقيت عاقل على حتى شي حاجة. حتى النهار الاخر فقت في الدار ديال مول الحانوت. مني شافني فقت هضر معايا. انا ما كنتش قادر نتحرك. مني تلفت ليه وانا نشوفه مضروب في رجلو ومحزمها. قال لي المعطي فقتي. في ديك اللحظة وانا نتفكر جيله. سولته قلت لي داك البنت اللي كانت حدايا. قال لي راه دفنوها. قلت لي علاش دفنوها؟ قال لي حيت ماتت. انا ما بغيتش نستوعب بالله ماتت، عقلي ما بغاش يتقبلها. عاود قال لي المهدي، هضر معايا بجدية وبدا كيشوف ليا في عينيا. قال لي داك الجنيه راه ماتت. صافي الدنيا وقفات بالنسبة ليا، عقلي وقف. بغيت نقول شي حاجة ولكن ما قدرتش. داك السيد مول الحانوت ما بقاش هضر معايا. تلفت للشال الاخرى وبديت كنبكي. وبدا كيتنادم معايا الحال، علاش ما تزوجش بها مني؟ قالتها لي النوبة الاولى. علاش بديت كنتعكس؟ شنو غادي يطرى لي تزوجت بها؟ واش غادي نموت انا ولا غادي تموت هي؟ ها انا دابا تسببت في الموت ديالها. صافي بديت كنبكي وكنت نخصص. داك السيد ما هضر معايا والو. شي واحد بغى يدخل داك البيت هو يهضر معاه، مول الحانوت قال لهم ما تدخلوش. صافي بقيت كنبكي حتى داني الناس. دازت 3 ايام وانا ناعس تما في داك البيت. مني عاد كنتحرك وانا نخرج. مشيت عند داك السيد اللي قالوا لي دفنها، حيت هو اللي كان قال لي ماتت مني كنت شاد لها في ايدها. مشيت عنده مني شافني قال لي واش لاباس، حيت هو جا عندي شحال من مرة ولكن ما كنتش قادر نهضر. سولته على القبر قال لي يلاه نوريه لك. مشى معايا شد فيا حيت انا كنت مشي غير بسس. قال لي ها هو فينا هو، وانا نقول لي واخا الله يرحم الوالدين. قال لي واش تقدر تبقى بوحدك؟ قلت لي اه. صافي بقيت حدا القبر، ما عرفتش شنو غادي ندير وما عرفتش شنو غادي نقول. بداو الدموع نازلين ليا وانا نقول جيله جيله. سمحي لي حيت انا داير بحال هكا، كنت واعي شوي وعقلي كبير شوية ما كانش غادي يطرا بحال هكا. قلت لها شحال من مرة فكرت نتزوج بك حيت اول مرة نشوف شي وحده بحالك، ولكن ما قدرتش نقولها لك حيت كنت ديما كنفكر بلا ما يمكنش، ولكن مني قلتيها لي انتي انا فرحت في الداخل ديالي، ولكن ما كنتش باغي ندخلك المشاكل ديالنا بسبب الزواج وبسبب التفكير ديالي. انا خسرتك، كون غير تزوجنا. الزواج ما عندوش علاقة بهادشي اللي طرا دابا. الدموع ديالي ما بقاوش بغاو يوقفوا، الهضرة ما بقاتش بغات تخرج، بقيت غير كنشوف في القبر ديالو وكنبكي كنبكي. جبدت الخاتم من ايدي بقيت كنشوف فيه، بديت كنفكر واش نحطو هنا ولا نخليه. فكرت غير شوية، شديت الخاتم رديته لايدي وانا نقول لها سمحي لي، بغيت نقول شي حاجة اخرى عندها علاقة بالحب ولكن ما بقيتش قدرت. بقيت مريح وساكت واحد المدة شوية، عاد بديت كنسمع داك السيد اللي وصلني كيهضر معايا كيقول لي المهدي. مني تلفت ليه وانا نستوعب بلا طاحت الظلمة. قال لي راه تعطلت ورجعت عندك. قال لي شحال من ساعة وانت مريح هنا. وقفني وتمينا غاديين. قال لي واش تمشي تريح معايا في الدار؟ قلت لي لا، بغيت نمشي للدار فين كنسكن، بغيت نبقى بوحدي. وداك الشيء اللي دار وصلني للدار، لقيت الناس قادوا لي الباب ديال الدار. مشيت دخلت بقيت غير بوحدي. مرة كنسمع الصوت ديال الجيله كتعيط ليا، مني كنتلفت كنلقى غير الحيط. عرفت داك الساعة بلي انا مصدوم بزاف، عاد كنبغي نعس ولكن ما كنقدرش، كنبغي نفكر في شي حاجة ما كنقدرش. صافي في واحد الوقيته قلت عقلي كيفكر في جيله، غنبقى نفكر في جيله. واخا كنت ألم كيضرني قلبي كتشدني النخصه، ولكن انا السبب ديال هادشي كامل. كانت هذه القصة اللي بغيت نعاود ليكم، كنت كنتمنى تكون قصة سعيدة في الاخر، ولكن هادشي اللي طرا ليا وانا كنت باغي نعاودو ليكم. la famille ديالي كانت هذه النهاية ديال القصة، قصة في شي شكل. الا عجباتكم القصة كتبوا لي عجباتنا، الا ما عجباتكمش قولوا ما عجباتناش، الا جاتكم حزينة قولوها، حيت ماشي ديما كتكون النهاية ديال القصة سعيدة، مرة كتكون هكا ومرة هكا. ولكن كنتمنى تكون عجباتكم وتكتبوا لي في التعاليق عجباتنا، حيت مؤخرا عاد كيعجبني نعاود لكم بحال هاد الانواع ديال القصص، وكنتمنى نتلقى الدعم ديالكم باش نزيد نتحمس وندير لكم بحال هاد القصص. ما تنساوش اللايكات ديالكم والتعاليق الزوينة اللي بحال وجهكم. بالنسبة للناس الجداد، الى عجبتكم القصة، عجبكم الصوت والطريقة باش كنعاود، كنتمنى تشتركوا وتفاعلوا معكم الجرس باش يوصلكم ديما الجديد ونتشوفوا في قصة جديدة ان شاء الله. كان معكم الراوي يوسف من مدينة آسفي.